السلام عليكم اخوتي. اليوم ان شاء الله نوجدوا الرغايف، شي حاجة طلعوا مورقين. الرغايف د الزرع تبارك الله مورقين، عرفتي؟ ورقة بورقه تحسبهم تكذب عينك تقول انا عدلتهم. هما تبارك الله جاو مقارمشين، يا سلام. ايوا هنا خوتي جبنا العجين الطحين ديالنا، عملنا له مليحة. ملي عملنا له مليحة خلطنا ديك المليحه بلا خميره، عندكم تعدلوا الخميره اجو غلاطين. انا عملت نص كيلو د الطحين نص كيلو د فينو، خلطتهم شوية طحين د الزرع جوج الحفينات. ايوا جبت الماء دافين، خويت شوية د الماء وبقيت كنعجن. ايوا بنات ديك الساعة قولوا لي واش كنعرف نعجن ولا لا. الله يعطيني الصحة الصراحة، عطيتو العجين مزيان، تهليت فيه الصراحة. المهم عندي الحريفات واخا ما كنعرفش 100%، المهم ديباني الوقت. هانتوما خوتي لاحظوا معايا الطريقة ديال العجين كيفاش خصك تكون كتعرف تدبز مزيان. صافي هنا كتبقى، هنا بقيت كنعمل شوية شوية، كنزيدو شوية ديال الماء حتى تطلق راسو. ضروري خصو الرغايف في السير ديالهم هو العجين مزيان. صافي هنايا جبت شوية الزويته، دهنت العجينة ديالي وغطيتها بواحد الميكه وخليتها تخمر على خاطر، خليت العجين يرتاح. ملي ارتاح العجين جبت واحد كويوره، ايوا طلقتها، خليته شي نص ساعة الصراحة يرتاح ولا ساعة. صافي ديك الساعة ملي ارتاح جبت هاد الكويوره طحنتها، بقيت كنرش عليها شوية سميده شوية زويته وكنطلق فيها. هادي عملتها شاحته من الزيت مزيان، ما عملتلاش الزيت بزاف مرة، حتى ما عنديش مع الزيت بزاف الصراحة. صافي طلقات مزيان ولكن ما بيهاش طلعات واعرة. شوفوا تبارك الله كيفاش طلعات، شوف تكذب عينك، انا قلت لك تكذب عينك. ايوا خوتي ملي طلقناها فحال هيدا تبارك الله عملنا مقيلو يسخن، غنبداو نطيبو فوحده فوحده تبارك الله. خرجت واحد الكمية تبارك الله اللي غنفطرو بها يومين ولا 3 ايام. صافي انا عملتها في مقيلو. وهنايا الرغيفه ما تخليوهاش تطيب، ملي تشوفوها بدات الزيت كيطلع على وجهها خصكم تقلبوها. صافي كتبقاو تقلبوا فيها حتى كطيب. والحصيله تبارك الله. وملي وصلتي حتى هنا ما تنساش تدعمني، وشكرا لكم جميعا.